السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم. فجأة كده بنلاقي أسرار البيوت طلعت على الميديا وعلى جروبات الماميز وجروبات الأمهات. جوزي مش عارفة عمل إيه ولقيته بيكلم مين، واكتشفت كده على الموبايل. قولولي أعمل إيه؟ اللي بعديها تقولك أنا ابني 13 سنة وعنده تبول ليلي ومش عارفة أعمل معاه إيه، جربت كل الحيل انصحوني. التالتة تقولك حماتي طالبة مني طبق للميكروويف وكل اللي معايا 200 جنيه، مش عارفة اعمل ايه، انصحوني. حاجة خيبة ما بعدها خيبة. يعني اذا كنت انت كأم او كزوجة عاجزة عن انك تحلي مشكلة بسيطة بالشكل ده، فما بال المشاكل الزوجية او التربوية الكبيرة اللي محتاجة حسم او حزم من الام او الزوجة. خاصة إن النبي صلى الله عليه وسلم بيقول استعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان. فما ينفعش إن أنا أسيح الدنيا كده وعلى الجروبات وعلى العام وأقول أسرار بيتي وأسرار زوجي وأسرار أولادي. يعني أنت عايزة تفهمينا إن أنت استشرتي جيرانك أو أختك أو أمك أو حماتك أو أخت صادقة ليكي في الله، ومحدش من كل دول قدر يفيدك، والناس العامة اللي ما تعرفيهمش على النت هم اللي هيفيدوكي؟ طب هل سألتي أهل الخبرة؟ هل رحتي لأخصائي أو استشاري؟ يعني المفروض إن إحنا بنرجع لأهل الاختصاص أو أهل الخبرة، وبعدين لما يضيق بنا الحال نبقى نفكر هنعمل إيه بدل الفضيحة على الملأ. وقع من ضمن الواقعات اللي بتعلن على النت أو على الميديا، كتبت أسرار زوجها، واحدة قدرا كده من أهل زوجها قرت البوست وعرفت الحساب بتاعها وقالت لزوجها على الكلام اللي بيتقال عليه، والنتيجة إن هي اتطلقت. وكفاية طلاق وكفاية مشاكل بعد نسبة الطلاق ما وصلت في بيوتنا ل40%. يعني كل 10 متجوزين منهم 4 حالات طلاق. ينفع الفساد والخراب في البيوت بالمنظر ده؟ بقى حدث ولا حرج. جوزي اشترى لي كذا، ايه رأيكم فيه؟ دي شقة العروسة، واتفرجوا على شقة العروسة على اليوتيوب كل ركن فيها، بعدين الشقة تولع. وبعدين الولد خالد اللي هو تالت جمهورية علم رياضة الله يرحمه، يا دوب يا عيني اتحط البوست واتحط مجموعه وترتيبه على الجمهورية، لا أهله لحقوا يفرحوا بيه ولا هو قدر يفرح بنجاحه، الله يرحمه توفاه الله. كل شيء قضاء وقدر، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم بيقول العين حق، وبيقول كمان لو كان شيء يسبق القدر أو يسبق القدر لكانت العين. وبيقول في حديث النبي صلى الله عليه وسلم إن العين لتدخل الرجل القبر والجمل القدر. فياريت نحافظ على أسرار بيوتنا من فضلكم. شكرا ليكم.